في نوع من العلاقات بيبدأ كأنه أجمل صدفة حصلت لك. تحس إنك لقيت الإنسان اللي بيكملك، كلام حلو واهتمام ورسايل طول الوقت ووعود بالسعادة اللي ما بتخلصش. بس مع الأيام تكتشف إن كل اللي حصل في الأول كان مجرد طعم، حاجة تخليك تتمسك بالعلاقة، وبعد كده تلاقي نفسك محبوس في قفص من غير ما تحس. فجأة كل حاجة في حياتك بقت تحت الميكروسكوب. تخرج مع أصحابك يقولك أنت مش محتاجهم، أنا كفاية. تضحك مع حد يقولك هو أنت ناسي إني بغير. تلبس حاجة تعجبك يعلق إيه اللبس ده؟ شكلك مش عاجبني كده. تلاقي نفسك بطلت تخرج زي زمان، بطلت تلبس اللي بتحبه، حتى بطلت تحكي عن أحلامك عشان مش عايز مشاكل. وتبدأ تعيش على أعصابك طول الوقت، خايف تزعل اللي قدامك. ولما تيجي تشتكي أو تفتح موضوع يرميها عليك، أنت حساس زيابة، أنت اللي مكبر الأمور، وأنت اللي بتعمل مشاكل من الهوا. ولو يوم فكرت تقول أنا تعبت وعايز أمشي، يقلبها عليك ويبدأ يمثل دور الضحية. إزاي تسيبني بعد اللي عملته عشانك؟ أنا محدش هيحبك قدي. وساعتها تلاقي نفسك واقف تايه، بتلوم نفسك وبتسأل يمكن أنا فعلا الغلطان. قبل ما أكمل، اعمل لايك وفولو وشير ومنشن لشخص تعرفه محتاج يسمع الكلام ده. العلاقات السامة مش مجرد خناقات صغيرة زي أي علاقة، لا، دي استنزاف يومي. تلاقي نفسك كل كلمة بتقولها متحاسب حسابها، كل تصرف محسوب، كل ضحكة ممكن تتحول لمشكلة. تبدأ تعتذر عن حاجات انت أصلاً ما عملتهاش، وتبرر مواقف ملهاش أي معنى، وتعيش دايماً على حافة القلق. هو دلوقتي راضي ولا زعلان؟ طب لو ما ردتش بسرعة هيخصمني؟ طب لو قلت رأيي بصدق هيسيبني؟ وأصعب حاجة إنك تتمسك بالفتات، اللحظات الصغيرة الحلوة اللي بتحصل كل فترة، كلمة طيبة، حضن، أو يوم حنين، فتفتكر إن كل التعب اللي قبله يستاهل، مع إن الحقيقة إن اللحظة دي مش حب، دي مجرد مكافأة مزيفة عشان تفضل متعلق. اللي بيوجع أكتر إن العلاقة دي بتغيرك من جواك، تخليك تشك في نفسك طول الوقت، تحس إنك قليل أو إنك محتاج تبذل مجهود أكبر عشان تستحق الحب. تلاقيك بقيت بعيد عن أهلك وصحابك، بقيت عايش لشخص واحد بس، وهو اللي بيمتلك مفتاح سعادتك وحزنك. والحقيقة إنه بيستغل نقطة ضعفك، خوفك من الوحدة، يخليك دايماً حاسس إنك لو سبت العلاقة دي مش هتلاقي غيرها، يخليك متأكد إن مفيش حد هيحبك زيه، وده أكبر كدبة ممكن تصدقها. اللي لازم تفهمه إن ده مش حب. الحب عمره ما يخليك تحس إنك أقل من غيرك، ولا يخليك مرعوب تخسره. الحب مش اختبار يومي ولا لعبة سيطرة. الحب الحقيقي بيريح، بيديك مساحة تكون نفسك من غير خوف، بيكبرك ويشجعك تحقق أحلامك، مش يضحك عليك ويسخفك. فكر كده، لو العلاقة بتسحب منك طاقة أكتر ما بتديك، لو وجود الشخص في حياتك عامل هم وضغط مش راحة وسعادة، يبقى دي مش علاقة، ده سم بيتسرب في روحك حتة ورا حتة. واوعى تنسى إن الخروج من علاقة سامة عمره ما كان خسارة. الخسارة الحقيقية إنك تفضل فيها وتسيب نفسك تضيع. اعمل لايك وسيف للفيديو، لأنه يمكن في يوم من الأيام تحتاج تسمع الكلام ده وتفتكر إنك تستاهل علاقة تشبهك وتكبرك، مش علاقة تكسر ضغرك وتحبسك. وفولو عشان توصلك مواضيع زي دي كل يوم.